السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للتعليم اللغة الفرنسية. درس جديد، درس ثاني بعد الدرس السابق اللي طرقنا فيه لي جادجيكتيف كاليفيكاتيف. نفس درس ديال اليوم لادجيكتيف كاليفيكاتيف، ولكن اكور، يعني لاكور ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف. اشنو هو لاكور؟ هو انه كتحول لادجيكتيف من ماسكولين لفيمينان، سواء لو بلوريال، سواء كان ماسكولين سينغولير كتحولو سينغولير فيمينان، داكوغ، ولا لو بلوريال، سا ديبون l'adjectif اللي عندك. Bien. L'accord de l'adjectif. غنشوفو une règle générale. القاعدة اللي هي عامة. القاعدة اللي هي عامة يعني شنو هما لي زادجيكتيف، اشنو هما التغييرات اللي كيكونوا الا غنحولوهم للفيمينان، ولا فيمينان بلوريال، ولا فيمينان ماسكولين، ولا فيمينان سينغولير، ولا فيمينان بلوريال. بيان. هنايا عندنا فينال دو ماسكولين. شنو كنقصدو هنايا بفينال دو ماسكولين؟ يعني شنو كيكون في الاخر ديال لادجيكتيف ماسكولين. فينال دو فيمينان يعني الاخير ديالو اشنو كيكون فيه. بيان. عندنا فينال دو ماسكولين، الا عندنا لادجيكتيف فيه سي، لادجيكتيف فيه سي في الاخر كنديرو سي اش او يعني شو. باغ اكزومبل، اكزومبل هنايا عندنا بلون افيك سي، فيمينان ديال بلون هو بلونش، داكوغ. بلون الا فيه لو بلوريال كنديرو بلون سي اس، الا كان فيمينان بلوريال كنديرو او اس، داكوغ. يعني الا عندك في ماسكولين لادجيكتيف فيه سي في الاخر كنحولوه لسي اش او يعني شو، بلون بلونش. الا عندنا سي يعني عندنا جوج اختيارات، يعني سا ديبون كيفاش كنحولوا لادجيكتيف للفيمينان، داكوغ. الا عندنا سي بعض المرات كنحولوه لسي اش او بحال بلون بلونش. الا فيه سي كنحولوه لكو كولون او او. باغ اكزومبل بوبليك، الا لاحظتوا هنايا هاد السي قريناه، ولكن السي ديال بلون ما قريناش، سي اون لتر مويت، داكوغ. بلون ما قريناش سي. بوبليك قرينا سي، الا كنحولوه للفيمينان كنديرو بوبليك افيك كولون او او. بيان. او يعني او ا او، الا عندك لادجيكتيف في الاخر ديالو او كنحولوه ل او دو زيل او. باغ اكزومبل بو، بي او ا او، الا غنحولوه للفيمينان كنديرو بال افيك او دو زيل او. بالنسبه للادجيكتيف الا فيه او ار في الاخر كنحولوه le E accent grave RE. Par exemple, léger, l'adjectif léger, في الآخر ER. إلا غادي نحولوه للفيمينان كنقولوا légère. Légère, E accent grave RE. عندنا لي زادجيكتيف اللي كيكون في الآخر ديالهم E avec X كنحولوه لأوز. Par exemple, joyeux, joyeuse. Joyeuse l'anniversaire. Heureux, نفس الشيء heureuse. يعني إذا عندك l'adjectif فيه او يو اكس كنحولوه ل او يو اس او، داكوغ. إلا عندنا l'adjectif فيه اف كنحولوه ل في او يعني فو. باغ اكزومبل سبورتيف، الفيمينان ديالو سبورتيف، سبورتيف الفيمينان ديالو سبورتيف. باغ اكزومبل اكتيف، اكتيف. فيف، فيف. يعني الا عندك لادجيكتيف فيه اف في الاخر راه الفيمينان ديالو كنحولوه لفي او. الا عندنا لادجيكتيف فيه جي، جي في الاخر، وغالبا هاد الجي كيكون موي يعني ما كيتقراش، هاد لا ليتر جي كتكون مويت ما كتقراش. باغ اكزومبل كنحولوه الا عندنا جي في لادجيكتيف، الا بغينا نحولوه للفيمينان كنزيدو ليه جي او او وكيصبح هاد الجي كيتقرا ك، داكوغ. باغ اكزومبل لون، هذيك عن الجي في لا فان لون. الا غنحولوا للفيمينان كنقولوا لونغ، لونغ جي او او. بيان. هنايا درت جدول ودرت التتمه ديالو في هذه الجهه كذلك حيت السبوره ما كافيانيش. الا عندك هنايا عندنا جي بوحدو وهاد الجي ما كيتقراش، بعض المرات كيكون عندنا جي او يعني هاد لا لتر يعني كتقرا كو. الا عندك كو راه كتزيد ليها او في لا فان
كدير واحد جوج نقط باغ اكزومبل aigu aigu avec un e. D'accord? Aigu, aigu. Par exemple, accent aigu. D'accord? Aigu, اللي فيه GU كنحولوه كنزيدو ليه واحد E féminin ديال l'adjectif. بالنسبة X فيه ثلاثة ديال الأمثلة مختلفين. بعض المرات كنزيدو SE، بعض المرات كنزيدو CE، بعض المرات كنزيدو 2SE. ردوا البال. X إلا عندك l'adjectif وفي الاخر ديالو اكس، رد البال راه فيه ثلاثه ديال الاحتمالات، اما كنديرو اس او ولا سي او ولا 2 اس او. باغ اكزومبل غناخذو مثال ديال اس او. باغ اكزومبل جالو فيها اكس في الاخر، جالو جالوز. شنو درنا عليها؟ اكس اللي عندنا في جالو في ماسكولين في الادجيكتيف ماسكولين، الا بغينا نحولو للفيمينان كنديرو اس او. جالو جالوز. هنايا عندنا سي او، دو افيك اكس دوس سي او. يعني الا عندك دو فيه اكس في الاخر كنديرو دوس فيمينا. جالو اكس جالوز. دوز اس باغ اكزومبل عندنا فو، ماشي فو هو الحمق، لا فو خطا. داكور كنقولو فغي فو. داكور فغي فو صحيح ام خطا. فو هو خطا اللي كنقصدو هنا، خطا اللي كيتكتب اف ا يو اكس. فو فغي اف ا يو اكس فيه اكس في الاخر. الا غنحولوه للفيمينا كنقولو فوس. الا غنحولوه للفيمينا كنديرو فوس. نسيت ما درتش لاكور ديال الفيمينا. فو افيك اكس الا بغينا نحولوه لفو فيمينا فوس. بيان. بالنسبه لادجيكتيف اللي كاين في الاخر ديالو اي ان، هاد الادجيكتيف اللي كاين في الاخر ديالو اي ان كنحولوه ل اي جي ان او. باغ اكزومبل الادجيكتيف ماسكولين سينغولي اللي فيه اي ان بحال مالان. مالان داكور. مالان الا غنحولو للفيمينا مالينيي. مالينيي يعني كمالان مالين كنديرو اي جي ان او. داكور. مالان هو شي واحد اللي هو اكثر من ذكي، يعني شي واحد اللي عنده ذكاء خارق. مالان مالين ça veut dire intelligent. مالان féminin ديالو ماليني avec جي ان او اي جي ان او. بعض المرات كيكون عندنا الادجيكتيف في الاخر ديالو ان. باغ اكزومبل اونسيان فيه ان في الاخر. اونسيان اونسيان اي او ان يعني كاين في ان في الاخر ديالو كنديرو ليه 2 ان او. ancien masculin l'adjectif masculin ancien. féminin adjectif féminin اللي بغينا نحولو ancien féminin كنقولو ancienne 2 n e. داكور ردوا البال. ancien ancienne. بيان. بالنسبه للادجيكتيف اللي كاين في الاخر ديالو اس. باغ اكزومبل gras grasse يعني عندك الادجيكتيف gras avec s grâce 2 s e. يعني الا عندك الادجيكتيف فيه اس في الاخر وبغيتي تحولو للفيمينا خصك ديري 2 s عاد e. gras grasse gros نفس الشيء gros s في الاخر. الا بغينا نحولو للفيمينا grosse avec 2 s e. بيان. بالنسبه للادجيكتيف اللي كاين في الاخر ديالهم heure. heure بحال monteur monteur monteuse. هنا غنشوفوا واحد اكزومبل اللي هو متداول، اللي هو هذوك اللي جات فيهم تور في الاخر. باغ اكزومبل الا عندك تور كتحول تريس. رد البال هنا كنقول لكم لي جادجيكتيف. داكوغ ما تمشيوش ليا الاسماء حيت كاين ديريكتور كنقول له ديريكتريس صحيح، ولكن ديريكتور ماشي ادجيكتيف. المدير ماشي سميتو، يعني ديريكتور سي ان نون ماسكولين، نون فيمينان ديالو ديريكتريس. هنايا كنهضروا على لي زادجيكتيف. ما تخلطوش بين لي زادجيكتيف والاسماء، حيت كاين بعض الاسماء اللي كيشبهوا لي زادجيكتيف. ردوا البال، يعني هنا خصك تعرف المعنى باش تفرق بين
لو نون اللي هو الاسم، وفي نفس الوقت تفرق بين لادجيكتيف اللي هو نعت، باش غير ما يبقاش عليكم اشكال. هنايا خدينا مثال ديال لادجيكتيف بروتيكتور. بروتيكتور هنا جات من لو فيرب بروتيجي اللي هو يحمي. لو بروتيكتور هو الشخص اللي كيحمي. بروتيكتور الاخر ديالو فيه تور. بروتيكتور الفيمينان ديالو بروتيكتريس. بروتيكتريس. بروتيكتور adjectif masculin. adjectif féminin protectrice. d'accord. وفي الاخير عندنا l'adjectif اللي كيكون ال في الاخر، يعني كيكون فيه واحد ال في الاخر، واحد ال. باغ اكزومبل nul. nul. nul يعني ضعيف. nul. الا عندنا l'adjectif masculin nul avec واحد ال كنديروا ليه deux ال. nul avec deux L. D'accord. Nul avec deux L. هنايا إلا لاحظتوا راه حاولت ما أمكن باش نعطيكم لي جادجيكتيف اللي كاين عندكم في البروغرام. علاش؟ ما بغيتش نقلب على لي جادجيكتيف اخرين، راه غالبا غيتحط لكم الأغلبية غادي تحط لكم داكشي اللي كيتعطى لكم في البروغرام. داكوغ. يعني حاولوا ما أمكن باش تعقلوا على هاد القواعد، حيت هذه هي القاعدة العامة، هي ماشي قاعدة صدر، ولكن 99% 98% كنطبقوها في لي زادجيكتيف اللي عندنا. داكوغ. دابا غادي نعاود ولكن بالزربه، يعني باش سميتو. هنا عندنا بلون ماسكولين، ديما غادي نبدا بماسكولين فيمينان. بلون بلانش. بوبليك سي بوبليك كيو يو او، يعني كولون يو او. بو بيل. ليجي ليجير. joyeux joyeuse. sportif sportive. lent langue. aigu aigu avec un e. jaloux x jalouse. doux x douce. faux x fausse. malin in maligne i g in e. ancien n ancienne deux n e. gras avec un s. féminin grasse deux s e. protecteur t e u r teur. protectrice T R I C E, ça veut dire trice. Elle, un seul L, nul avec un seul L, nul avec deux L. إلا لاحظتوا يعني كاينة علاقة ما بين هذا الدرس اللي درنا أو أول درس درناه وحتى هذا الدرس. يعني الدرس الأول كان فيه إبيتيت أتريبيو سوبجيكتيف أوبجيكتيف. هادشي اللي خصكم تعرفوا. هنايا لاكور ديالهم. داكور. لاكور ديالهم. هنايا شفنا غير الفيمينان ماسكولين الفيمينان، ما شفناش البلوريال. البلوريال راه ما فيهش اشكال، يعني كتزيد غير اس. داكوغ. كتزيد غير اس الفيمينان وكتزيد بعض المرات اكس، يعني سا ديبون سميتو. باغ اكزومبل هنايا بو. بو سي ماسكولين، يعني بو يعني مذكر مفرد، يعني ماسكولين سينغولي. الا بغينا نحولوه للجمع مذكر كنديرو بو افيك اكس. داكوغ. يعني بو سينغولي. بو افيك اكس بلوريال. إلا عندنا بيل فيها دو زيل او فيمينان، فيمينان بلوريال دو زيل او اس. داكوغ. يعني هنايا باش غير تعرفوا الفرق اللي كاين ما بين ماسكولين و فيمينان. داكوغ. هنايا الدرس يعني فيت في، يعني دغيا الدرس راه سهله، الدرس راه بسيط، عنده علاقه بالدرس الماضي، يعني التتمه ديالو. عاوتاني يعني كنطلب منكم باش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنتمنى التوفيق للجميع. الى عجبكم الفيديو ديروا لايك وبارطاجيو باش يستافدوا الناس الاكثر في هذه، يعني الناس اكثر في الطلبه ديال التعليم العتيق اللي هما مقبلين باش يدوزوا امتحان في الاسبوع الاول ديال شهر شتنبر ان شاء الله. وكنتمنى التوفيق للجميع. السلام عليكم.